محدش هيبيع حاجة. نعم أبوك الله يرحمه كتب لي كل حاجة بيع وشراء. لو كان أبوك ظلم اعدل أنت يا ابني. أهو أنا عاوزك تصوتي وتلمي الشارع كله. اسمعي يا بنت الناس، لفي على أي حد إنما جوزي أنا؟ لا بلاش تعمل حاجة لأخواتك، ما تأذوهمش يا رضوى. أنت اللي جبته لنفسك يا عبوان. وربنا ما قدمها. البرنس.